السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، نتوما ووليداتكم ومعز عليكم كي تتشاهدوا معايا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير مركز الليمون او الحامض. بالنسبه للليمون انا عندي هنا الكميه ديال 6 كيلو اللي جبتها ودرتها تقريبا يومين، وانا دايراها في الماء عادي ديال الروبيني، ودرت عليها الخل وخليتها باش تطلق ديك التراب اللي فيها، وديك مع الليمون كيف ما تتعرفوا الحامض تيكون فيه ديال الحفيرات باش يزول منهم ديك الوسخ. ومن بعد ودرت عليهم الخل وضربت له حكاف ركب بالحلفه ديال الماعن باش نغسل الماعن. وكي تشاهدوا معايا دابا هادي نبدا نحكو. بالنسبه للحكاكه هذه، بالنسبه للحكاكه فيها 3 ديال الجهات، نحكوه في الجهه الموسطه ماشي الجهه الرقيقه. ومن الاحسن اختاروا الليمون يكون رطيب ملي تمشيو تقداوه، اختاروه يكون رطب. حكوا ملي تكونوا تتحكوا الليمون عندكم ما توصلوش للجهه البيضاء حيت تطلق المروره. حكوا غير ديك كل جهه دوزوا عليها مريره مريره باش ما توصلوش للجهه البيضاء تتمرر العصير. بالنسبه لهاد مركز الليمون، دابا الليمون راه رخيص، البنات اللي بغات تشريه راه تيدير. انا هذا خديته ب3 دراهم ونص، وكنت جربت واحد من قبل منه كنت خديته غير ب3 دراهم. حيت صراحه بيني وبينكم ما كنتش نصوبو في هاد الوقيته حتى تيكون حتى الصيف عاد تنصوبو حتى تيولي الثمن ديالو 7 دراهم. تنعيا نتسنى يرخص، دائما تنشري ب7 دراهم. وعاد هاد العام قلت لي ما نجربو ونشوفوا كيفاش هادي صدق هذا اللي تيكون في هاد الوقيته هادي. وشريت 2 كيلو وجربتها وحتى جا زوين، وعاد قلت نشاركو معاكم. كيف ما قلت لكم الليمون هتحكوه ما غاديش توصلوا للجهه البيضاء باش ما يطلقش المروره. مادام مقبلين ان شاء الله على شهر رمضان والصيف، الله يوصلنا ليه بخير وعلى خير يا ربي حنا وامه سيدنا محمد اجمعين. قلت لي مالا نشاركو معاكم. والناس اللي اغلبيه في رمضان تنبغيو العصير وفي الصيف كذلك تنبغيوه، نشاركو معاكم. كي تشوفوا معايا البنات، انا بالنسبه للحكان اللي كنت تنبشر الليمونه اللي حكيتها تنحك هكا واحد جويجات او 3 وتندوز نعصرهم مع العصاره ديال الضو. وتبارك الله كميه 6 كيلو كيف ما قلت لكم. الا جيت نخدمها في مره نبقى باركه عليها تنبرد، راه فايت ليا في التجربه، ما هي مره ما هي جوج. كل عام فيما تنبغي نصوبو عندي ماكينه تتفسد. دابا وليت فيما تنعصر الويمينه فيما تنحكها تنعصرها باش اللحظه اللي تكون الماكينه ترتاح انا كنت نحك الليمونات واحد اخرين شي جويجات باش هكا من تنحاول عليها باش ما تضيعش. هو من بعد ما عصرت الليمون وخلطته هو مبشور الليمون. بالنسبه للسكر سنيده، كل كيلو ديال الليمون تندير له نص كيلو سكر سنيده. كل كيلو ديال الحامض او الليمون انا عندي هاد القاع كيما تشوفوا. ديك القرعه عندي تتهز لي كيلو وشي تباكيه ديال 2 كيلو هي 3 كيلو، وعندي 6 كيلو د الليمون. كل كيلو د الليمون ليه نص كيلو السكر سنيده. البانيو هذا ما ديش يقدني، غادي نقسمه ما بين البانيو والبول باش ندير السكر. وما حدكم واقفين في الكوزينه وانتم ساعه تتحركوه باش يذوب السكر تيولي على شكل سيرو. حيت السكر راكم عارفين تيهبط لتحت القاع ديال البول تيبقى تما، يعني ضروري ما حدنا مريره وحنا واخا نجلسو خصنا نوضو نرجعو للكوزينه نحركوه تيجي غزال تيملكلو يبقى زعما شحال ما صوبتو. انا راه تنصوب اكثر من هاد الكميه، غير دابا وليت تناخذ شويه بشويه هكا 6 كيلو. كيف ما قلت لكم جربت 2 كيلو في الاول، دابا نوريها لكم في التالي د لا فيديو. غتبقاو على هاد الطريقه. انا صراحه تينفعني بخصوص عندي واحد وليد تيبغي ضروري باش يدوز الماكله، ما تيبغيش ياكل الماكله ناشفه بوحدها. صراحه في الصيف ما تنشريش نهائيا المناضه الا مره الا تشهيناها وصافي.
ها هو شو كي ولا معسل، واللون ديالو تيتبدل ملي تذوب السكر. وخليوه برا من الثلاجه، ما تحتاجوش ديروه في الثلاجه نهائيا. دابا الحمد لله الحال بارد، وصراحه واخا تنديرو في الصيف حيت غير الحامض والسكر ما فيش شي حاجه اللي غادي تضيع، تنخليه برا من الثلاجه، غير تنغطيه بشي حويجه باش ما تدوش عليه شي حاجه. تنبقى مريره مريره تنحركو، خليتو نهار 24 ساعه، يعني من صوبتو اليوم حتى لغد ليه عاد هادي نصفيه. تجيبوا واحد الصفايه بحال هاد الصفايات هادو الحمر، تبقاو تصفيو فيها باش ديك البشر الليمون ما يهبطش، باش يجي العصير صافي. استعنوا بواحد الفوي باش تيهبط لكم، تيخلي الحاجه تهبط دغيا. اي حاجه كنتو تطحنوها مثلا طيشه ولا هكا الليمون، شي خضيره هكا درتوها بغيتو تصفيوها، تيجي اللون ديالو معسل بحال العسل، تيجي غزال. تحتفظوا به بالموج في المجمد الكونجيلاتور، يمكن ليه يبقى سنه فم اكثر على حسب الاستهلاك ديالكم ليه. هي الكميه اللي خرجات لي كل يطرو، عفوا كل كيلو ديال الحامض تخرج لي هاد القريعات ديال الشكلاط ديال نوتيلا، فيهم يمكن شي 650 غرام. حتى اللي فايت لي جربت 2 كيلو حتى هي خرجت لي 2 قريعات. مركز الليمون، بالنسبه لهاد المركز الليمون تتاخدو على حساب، تبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا نقول لكم القياس اللي تندير، وديك الشيء تبقى على حسب الذوق ديال الشخص. كاس ديال العنبه تتخلطوه في طرو ديال الماء، ديك الشيء تبقى على حسب الحلاوه اللي تيبغي الانسان. بالنسبه لهذا المبشور هذا ما هاديش نرميه، انا هادي ناخذ منه الكميه الكثيره، هادي نخلط عليها الماء، نزيد عليها الماء عادي ديال الروبيني، وهادي نصفي وغادي يخرج ليا عصير الليمون. وغادي نخبي عليه واحد شويه، نخليه هكا الكيك ولا بغيت نستعمل الغريبه ديال السميده تنحتاجو ليها الحامض. اي حويجه بغيتو تستعملوا فيها قشور ديال الحامض هادي تلقاوه، ديروه في الكونجيلاتور ما تيجمد ما حتى شي حاجه، تيجي معسل تستعملوه. ها هو القريعات اللي قلت لكم جويجه 2 كيلو عفوا، 2 كيلو ديال الحامض خرجت لي 2 قريعات. وتنديرهم في قريعات ديال الزاج، قريعات ديال الزاج غسلوهم عقموهم مزيان. ما تخافوش البنات من قراعي ديال الزاج، راه ما تيتسرسوا ما حتى شي حاجه في المجمد. شو كي تيجي هو ما تيقصحش، تيجي ليكيد، يعني تتهزوه بسهوله. قريعات الثانيه تغطيو القريعات بالسلوفان باش لربما تمشي شي قريعات تميل او شي حاجه ويتهرقوا ليكم. ما تخافوش من القراعي ديال الدجاج في الكونجيلاتور، ما تيتهرسوا ما حتى شي حاجه. وهذاك هو اللي العصير اللي صفيت، اللي زدت عليه الماء نبشور الليمون اللي بقى وصفيته، خرج ليا شي يطر ونص. ديك البقايا ديالو هي العلبه اللي خبات هكا، احتاجيتها الكيك او الغريبه، بزاف ديال الحويجات الكالير، بزاف الحويجات تنحتاجوهم الحامض نسموهم بالحامض. بعد الساعه ما تيكونش عندنا الحامض في الدار. شكرا لكم البنات على المشاهده اللي وصلت لنهايه لا فيديو. تخلي لي واحد اللايك يكون زوين بحالها، تخلي واحد الكومونتير وتشترك في القناه. مرحبا بكم، الف مرحبا، وشكرا للناس القدام، وشكرا حتى الناس الجدد، مرحبا بكم الف مرحبا. نتلاقاو ان شاء الله.